هو احيانا تلاقي ربنا بيرمي لك البلاء كده ويستنى يشوفك هتعمل ايه. يعني هتسخط وتتضايق وتتخنق وتقعد تقول يا رب هو اشمعنى انا، هو مفيش الا انا اللي في الكون ده ولا ايه؟ ولا هيشوفك بشكل تاني، يعني هيشوفك حد صبور، حد راضي، حد بيقول يا رب بص انا بحبك فكل اللي انت تجيبه خير، لان انا ما بظنش فيك الا الخير ومش هيجي الا الخير يعني. فده ربنا يعني. التعامل مع ربنا محتاج انسان راقي، محتاج انسان فاهم، فاهم قوانين ربنا عامله ازاي. ان ربنا لما بيسحب منك نعمه هو اداها لك ومتعك بيها كتير، فهو مش بيسحبها انتقاما منك، او مش بيسحبها عشان مثلا حطك في دماغه او عايز يضايقك. لا لا لا، ربنا اكبر بكتير قوي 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 من اللي في دماغك ده. ربنا بس بيختبرك، وما تنساش ان الدنيا دي كلها دار اختبار ودار ابتلاء. ممكن تلاقي حد انت بتحبه ولا حاجة يعني سابك فجأة، ما ملهاش قوانين. ليه؟ احنا في الدنيا مش في الجنة. يعني ممكن بيحبك وكل حاجة، وممكن يسيبك في يوم من الايام عادي جدا يعني. فالدنيا قوانينها مش ثابتة، قوانينها متغيرة. فهو ربنا بقى بيختبرك في الدنيا، لان الاخرة ما فيهاش اختبارات، خلاص هي كل حاجة هنا. فلما ربنا يبص في قلبك يلاقي رضا، ويلاقي انك حمد وشكر في كل الاحوال. يعني ربنا دايما مستحوذ على تفكيرك كده، فساعتها ربنا بيرقيك ويعليك، وحتى النعمة اللي راحت منك دي بيرجعها لك احسن مما كانت عليه. يعني ربنا بيقول يؤتكم خيرا مما اخذ منكم ويغفر لكم، يعني اللي خده منك ده هيديهولك تاني وهيغفر لك كمان. فهو دي التعامل مع ربنا. لما يجي بلاء عليك خليك فاهم ان ربنا مش حاطك في دماغه. ربنا لما بيجيب لك بلاء فهو بيختبرك عشان بيحبك. لو مفيش اختبارات بتحصل من ربنا عليك فاقلق. هو ازاي انا ما بيحصليش اختبارات في الحاجه اللي انا بحبها؟ هو كده ربنا، كده ربنا يجي يختبرك في الحاجه اللي انت بتحبها. ليه؟ اصل مش معقول حد هيجي يختبرك في حاجه انت ما بتحبهاش او مش في دماغك. مستحيل. ربنا هيجي دايما يديك الاختبار في الحاجه اللي انت بتحبها وقلبك متعلق بيها، وياخدها منك ويشوفك راضي ولا ساخط وعمال تشتكي لطوب الارض ان انا حصل معايا كذا وكذا وكذا. فخليك ذكي ارجوك، خليك ذكي في التعامل مع ربنا، لان ربنا كبير قوي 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 فوق ما تتخيل وفوق ما تتوقع. فارجوك لما الابتلاء يجيلك فاعرف انك مميز عند ربنا، اعرف انك غالي عنده قوي، لانه مش بيبتلي الا اللي بيحبهم وما بيختبرش الا اللي بيحبهم. فلما يجيلك الاختبار او البلاء يعني قول له اهلا وسهلا، لان انت فاهم ان ربنا بيبتليك في الحاجة اللي هو بيحبها، في الحاجة اللي انت بتحبها. فالحمد لله على كل حاجة بيجيبها ربنا، لان ربنا ما بيجيبش الا الخير ليك فقط لا غير.